بداية اللعب. علي مبخوت للإمارات للأبيض. علي الله عليك، أعطني مبخوتا وارمني في البحر، أعطني الحظ والبخت وارميني في البحر. علي أحمد مبخوت يسجل على طريقة بو حمدان على أرض البحرين، لازم يفوز الأبيض. ذكريات 86 وذكريات 98 واليوم في 2013. أعطني مبخوت وارمني في البحر وفرني في البحر. مبخوت الله عليك، أعظم هداف في تاريخ مواجهات المنتخبين. علي يا علي، علي يا علي، حطها مبخوت في مرمى جعفر، في مرمى السيد جعفر، لكن السيد علي مبخوت هو سيد المباراة اللي أعلن عن تقدم الإمارات بهدف بالرقم 7. وفهد خميس عام 86 سجل جولين بالخميس رقم 7. تذكرون ولا ما تذكرون؟ تحيدون ولا ما تحيدون؟ في المنامة لازم تكون للإمارات، لازم. هذا التاريخ، التاريخ هو اللي يقوله، هو اللي يقوله. والله قال وأبيضنا تقدم. أنت السلام يا علي، يا هدوءك، كنا ننتقد برودك يا زين، برودك. يا مع أحلى ما فيك يا علي إنك بارد، وأحلى ما فيك يا علي إنك ما تعصب. زمان انتقدناه، لكن الآن نقول يا زين البرود، يا زين الهدوء، يا زين كيف ركنها ودوخ محمد حسين للبحرين وتنهي الموضوع تماما. سنتابع ونشاهد. غلطة كبيرة، غلطة كبيرة، غلطة كبيرة، وهدف التعادل للبحرين. البحرين تتعادل، وغلطة الدفاع الجول. انتفاضة للأحمر البحريني يسجل من خلالها عبد الوهاب عبد الرحمن هدف، يعلن من خلال تعديل النتيجة بخطأ كبير جدا. يعلن من خلال البحرين عن عودته للبطولة وعن تسجيل هدف التعادل المستحق بناء على مجريات وأحداث هذا اللقاء. عبد الوهاب يحب البحرين التعادل، وانت عبد الرحمن يرحم حال البحرينيين. مبخوت كرة بتنشال وبتبعد. 1-1. فوزي خلصها عمر، تقدم عمر، راح عمر، ما زال يا سلام. الله الله، جول جول. قلنا لكم بيسوونها ولا لا؟ بيسوونها ولا لا؟ ملعب البحرين ملعبنا، ملعب المنامة ملعبنا. ماجد حسن يسجل الهدف الثاني لمنتخب الإمارات. الله عليك، عموري صنعها، سمعها على صدره، مبخوت عرقلوه، وماجد قال تم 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 ودن. هدف ثاني لمنتخب الإمارات. الأبيض إلى الدور نصف النهائي، وسكت المنامة سكتها، والأصوات كلها تهتف باسم الأبيض في المباراة المثيرة وسط الأحداث المثيرة. شباب الإمارات، منتخب الإمارات يعلنون التعادل. التعادل وين يبقى التعادل؟ وين؟ الإمارات 2 على البحرين.